جديدة للقناة ديالي. اليوم غنحاول انني غادي نعطيكم واحد المنهجيه اللي غديروا بها تكست ارغيومونطاتيف. تكست ارغيومونطاتيف اللي هو نص حجاجي، العلم ان النص الحجاجي انه كيتطلب براهين باش تدافع على واحد موضوع معين. الوغ تكست ارغيومونطاتيف فيه لانتروداكسيون، فيه لو ديفلوبمون، فيه لا كونكلوزيون. المشكل اللي كيلقاو فيه الدراري في ليكزامين هو انهم ما كيكونش عندهم كلمات مفتاحيه، ما كيعرفوش كيفاش انهم يسيو هذا التكست ارغيومونطاتيف او اللي يكتبوا هذا التكست ارغيومونطاتيف. غنحاول نعطيكم واحد الميثود اللي هي سهله بزاف، تقدر تكتب فيها موضوع او لا تقدر تكتب تكست ارغيومونطاتيف وتكتب يعني اي سوجي تحط تكتب بها، ما تلقاش مشكل. Alors, premièrement, غادي نبداو بلانتروداكسيون. فوالا، عندنا لانتروداكسيون. لانتروداكسيون مقدمه، نشرح لكم مزيان اللي هي المقدمه. هاد المقدمه كيفاش غادي نكتبوها؟ الوغ كاين جوج ديال الطرق. بغيتي تسهل عليك الطريقه يعني مزيان، غادي تكتب، غادي تشوف، غادي تهز الموضوع اللي عندك، السوجي اللي عندك اللي تعطاك في الامتحان، غادي تهزو تزيد عليه سؤال فقط، ما غادي دير حتى شي حاجه في المقدمه. هز السوجي كما تحط لك، حيد غير سميتو ديال الاسئله، يعني العلامات استفهام ولا لقيتي كال ولا ولا شي حاجه حيدها، وزيد كاستيون من عندك. الكاستيون اللي غادي ساهل بزاف، نقدر يعني ندير مثلا dire quel est ou là par exemple quels sont les arguments de ce sujet. Voilà, alors quand qui m'a dit comme quand نهزو sujet موضوع كيف ما هو، وغادي نزيد عليه فقط سؤال مثلا quel est les arguments de ce sujet. فقط هذه طريقه سامبل بزاف سهله، ما تحتاج فيها حتى شي حاجه واحده اخرى. هذه اول حاجه، لانتروداكسيون بيان سور. الوغ هذه اول حاجه. ثاني حاجه، بغيتي شويه تفنن وتقاد شويه الامور، غادي تجي هنا، غادي تخلي واحد جوج المربعات. فوالا، وغادي نبداو نقولوا مثلا، غادي نقول dans notre société on trouve beaucoup de personnes qui pensent que، يعني كنلقاو بزاف المجتمعات اولا كنلقاو في بزاف المواطن dans notre monde dans notre voilà، يعني كلمات ساهلين غير حنا غادي ندمجوهم، يعني الاسوسيون بيناتهم، وندير واحد الجمله مفيده اللي غادي نحاول انني ندمج فيها هذيك الظاهره اللي تعطاتني. Voilà, dans notre société, on trouve beaucoup de personnes qui pensent que par exemple شي ظاهرة معينة بحال مثلا البطالة ولا فوالا، مثلا انقطاع الدراسة اللي هي en français l'interruption de l'étude. فوالا، الوغ كنجي نخلي جوج سطورة، باردون جوج مربعات. علاش كنأكد عليها؟ حقاش قد ما انت كتقاد الورقه ديالك، واخا انا الورقه ديالي غير باش نشرح لكم، فوالا، قد ما انت كتقاد الورقه ديالك قد ما كتساعد المصحح. فوالا، يعني حاولوا ما امكن انكم، ماشي نقول لكم ديروا اللوان ولا ديروا الزواق ولا زوقوا، ولا غير لون واحد، غير بالستيلو زرق تقاد الورقه ديالك منظمه. الوغ كنخلي جوج ديال المربعات نكتب dans notre société dans notre monde on trouve beaucoup de personnes qui pensent que مثلا كيما قلت لكم un phénomène de l'interruption de l'étude. فوالا، كندير واحد لا فيرغول، من بعد كندير لا فيرغول كنكتب alors qu'il y a d'autres estiment le contraire. ديما فاش ندير واحد لا فيرغول ونكتب واحد الكلمه، هذاك الحرف الاولاني عافاكم كتبوه ماجيسكول، هذا غير تنظيما، ماشي غنقول لكم يعني ما كيف ما قلت لكم كتنظموا كتساعدوا. الوغ ديما لا فيرغول ابخي هذاك الحرف ديروا ليا بلا كتابه كبيره باش تفهموا مزيان. كما قلنا كاينين الناس اللي كيفكروا ان انقطاع مثلا عن الدراسه، فوالا، في بعض المجتمعات، او لكن العكس،
وكاينين الناس اللي هما العكس. داكوغ، اشنو كنقصد بهذه؟ كاينين ناس كيفكروا، كاينين ناس العكس. الناس اللي كيفكروا يعني بحال مثلا قلنا مزيانين، عجبهم الحال ان هذاك الانقطاع عن الدراسه مزيان. وكاينين الناس اللي كونترير، تيقول لك لا الانقطاع عن الدراسه راه ما مزيانش للدري، هذا كيدير فوالا هادشي خليه من بعد. الوغ فاش غنجي هنا لا كيسيون غادي نقول دون لاكيل دي زوبينيون، فوالا دون dans laquelle des opinions doit-on défendre. يعني شكون من هاد الجوج ديال الافكار، ولا شكون من هاد الجوج ديال الناس غادي انا ندافع عليهم، اولا غنكون انا معاهم. داكوغ، فوالا هذا كيف ما قلنا حتى لهنا سالينا لانتروداكسيون. داكوغ باردون، حتى لهنا سالينا لانتروداكسيون ساهله. بغيتو ديروا السوجي كما قلت لكم، تهزوا السوجي كيف ما هو وتهزوه تزيدوا عليه هاد لا كيسيون، تحيدوا غير علامات الاستفهام وداكشي الاخر. بغيتو ديروا هاد لا ميثود اللي قلت لكم راه سي تري سامبل. بغيتو حتى نتوما تزيدوا عليها كلمات من عندكم، تفنوا شويه ماشي مشكل. داكوغ، هادي برومييرمون. دوزيامون غندوزو لو ديفلوبمون. انا هنا غير حاولت انني باش نساعدكم وصافي ما داكوغ. هاد لو ديفلوبمون اللي هو العرض بالعربيه، العرض. داكوغ، فوالا. الوغ العرض اي فوالا لا ميم شوز. غنخلي جوج ديال المربعات وغادي نقول يا les personnes qui sont que مثلا l'attribution de l'étude étayer leur thèse par beaucoup des arguments. باش نشرح لكم الناس اللي مع هذه الفكره ديال انقطاع ديال الدراسه، les personnes qui disent qu'il y a les personnes qui disent qu'il y a l'interruption de l'étude، يعني الناس اللي مع هذه الفكره étayer leur thèse par beaucoup des arguments، يعني كيدافعوا عليها par beaucoup ديال لي زارغيمون. هنا كاينين بزاف ديال الحالات، كاين تلميذ او لا يعني فوالا كاين تلميذ اللي عنده لي فوكابولير مزيان، عنده كيفاش يكتب مزيان، غيدير لا ميثود 3. كاين اللي بينو بين لا ميثود 2. كاين اللي باغي ماشي نقدر نقول لكم كاسول، لا نقدر غير انه باغي انه خير الكلام فيما اقل ودل، يكتب غير جوج ديال لي زارغيمون. داكوغ، الا بغيتي تكتب ليا غير جوج ديال لي زارغيمون كنجي كنكتب برومييرمون فوالا سا كنجي نكتب كيما قلنا هنا les personnes les personnes qui disent qu'il y a l'attribution du lucide étant leur thèse y a parle beaucoup des arguments premièrement voilà et كنكتب l'argument ديالي. من بعد كما قلت لكم باش كندير فيرغول كتكون هنا قبل منها فيرغول، كنكتب دي هاد سميتو كنكتب هادي برومييرمون، كنكتب الحرف ديالها الاول ماجيسكول. كنركز عليها حقاش كتساعد فريمون، كتساعد باش تبين لي اول برهان. كنجي كندير ثاني فيرغول، كنسالي لاغيمون ديالي، كندير فيرغول وكندير دوزيامون ماجيسكول. داكوغ صافي سالينا من هاد لا بارتي لا بروميير بارتي في لو ديفلوبمون. داكوغ، هادي لا بروميير بارتي في لو ديفلوبمون فيها 3 ديال لي كا. بغيتي تبدا ليا بهادي، بغيتي دير ليا هادي فيها غير جوج ديال لي زارغيمون، بغيتي دير ليا فيها 3 كندير دابور ensuite enfin d'abord ensuite enfin et voilà la troisième cas اللي كنديروا فيها 4 arguments اللي تقريبا هو الماكسيموم. كندير d'abord on ajoute puis enfin d'abord première alphabet كما قلنا majuscule voilà c'est la même majuscule majuscule et voilà majuscule. d'accord، هذه غير المساعده. حاولوا انكم تسمعوا هذا الكلام باش تكتبوا واحد لو تكست اللي هو شويه منظم. مازال ان شاء الله غندير لكم واحد لا فيديو اللي غادي نعطيكم
دي زارغيمون اللي غتساعدكم بزاف. يعني اي موضوع تحط غنعطيكم لي ديال البور وديال الكونتر. اي موضوع تحط، حقاش دوك الكلمات اللي غادي نعطيكم غيكونوا مفتاحيه، وغيكونوا ما يمكنش دوك الكلمات، غيكونوا دوك الكلمات يعني كي تستعملوا في بزاف المواضيع. داكوغ. الوغ هذه لا بروميير بارتي في لو ديفلوبمون. لا دوزيام بارتي في لو ديفلوبمون هي الناس اللي كونتر. حنا هضرنا على الناس اللي كيدافعوا على هذه الفكره. انا الناس اللي كيقولوا لو كونترير ديال هادو قالوا مع، هادو غيقولوا احنا ضد، هادو قالوا راه حنا مع الانقطاع ديال الدراسه. فاش نقول لك حنا مع، يعني راه كيعجبهم الانقطاع ديال الدراسه، ماشي تنقول لك انا مع يعني غادي نقول لهم لا للانقطاع الدراسه. نو، قلتي انا مع يعني انت مع الانقطاع، عاجبك انقطاع الدراسه، عاجبك لانتريبسيون دو لوتيد. هنا كونتر يعني انا ماشي مع لانتريبسيون دو لوتيد، يعني غادي نعطي دي زارغيمون كونتر. هنا فين كيطيحوا بزاف ديال لي زيليف، وهذا هو لو بياج ديال لو تيكست ارغيمونطاتيف، وهذا هو لو بياج ديال لو دوزيام بارتي. باسكو كاين اللي كيدير غير سول بارتي واش يخرج من باب واسع باش ما يطيحش في هذا البياج. داكوغ. هنا كيف ما قلت لكم باش ما نتلفكمش، هنا لي بيرسون كي فوالا كنخلي هنا جوج ديال المربعات وكنجي par contre d'autres personnes s'y opposent se défendent par d'autres preuves. d'accord. ou les mêmes noms de logique، يعني غنستعمل نفس الكلمات المنطقيه. داكوغ. بغيتي دير premièrement deuxièmement، بغيتي دير d'abord ensuite enfin، بغيتي دير لا troisième كا اللي فيها 4 arguments. انت والفوكابولار اللي عندك في دماغك انت، وداكشي اللي تقدر عليه. حقاش راه ماشي المهم تعمر الورقه، المهم هو داكشي يكون تري سامبل ومفهوم وبسيط. قد ما انت تريشارجي وداكشي كلشي شي تيشوف في الشرق شي تيشوف في الغرب، راه ماشي ما نقول لكمش راه مزيان. داكوغ. الوغ كيما قلت لكم جينا درنا هنا لانتروداكسيون، قلنا تنديروا هاد الكلمات، تنديروا الناس اللي معاهم الناس اللي ضد السؤال شكون اللي انا معاهم او شكون اللي فيهم مزيان. كنجي تاني هنا كنخلي جوج مربعات، كندير لا بروميير بارتي اللي كنهضر فيها على الناس اللي مع الموضوع كيما كان الموضوع انت معاه، يعني كان خايب انت معاه، كان ضد انت معاه. داكوغ. كنجي هنا كندير الناس اللي كونتر كيما كان تاني الموضوع، كان الموضوع خايب انت كونتر، كان الموضوع زوين انت كونتر. داكوغ. فهموا هاد لو بياج. اي فوالا. هنا البرانسيب، هنا الرأي الشخصي ديالك. داكوغ. كنجي كندير بيرسونيلمون جو سوي كونتر او جو سوي بور. كنجيش نقول بالنسبه ليا انا. هنا هضرتي على الناس اللي كيقولوا، كاينين الناس كيقولوا شكون هما الله اعلم، وكاينين الناس كيقولوا شكون هما الله اعلم. كنجي هنا كنقول بالنسبه ليا انا واش كونتر ولا بور. يعني هنا كتعطي الراي ديالك انت شخصي، ماشي شغل حتى واحد فيك. قول كونتر ولا قول بور ماشي مهم. داكوغ. انت مثلا شوف لي زارغيمون اللي عندك، كانوا عندك دي زارغيمون اللي كيمشيو مع كونتر، قول انا كونتر، حقاش هذاك الراي ديالك شخصي ما غيقولوش لك انت واش بور ولا كونتر. داكوغ. الوغ باش تكتب هذا الراي الشخصي كاينين 3 الحوايج. بغيتي دير بيرسونيلمون جو سوي كونتر ولا بور، بغيتي دير ا مون افي كونتر ولا بور، ا مون اوبينيون. داكوغ. فوالا سي سا، راه سي تري سامبل. الوغ فينالمون لا كونكلوزيون، باش ما نطولش عليكم يجيكم داكشي بسيط. لا كونكلوزيون كندير اون كونكلوزيون اولا كندير فينالمون لو سوجي. كتب السوجي كامل كيما هو كيما هو تكتب، هزو نتا كتبو مثلا فينالمون لو سوجي دو لانتروبيسيون دو لوتيد بور لي في ou les pour les enfants pour les filles pour je ne sais pas quoi le sujet. مي كيما تكتب حطو هنا. يمزي شي كلمات قول لهم سي ان شوز بيان، سي ان شوز بينيفيك، سي ان هادي صافي وحبس بارك عليك. الوغ كنتمنى ان تكونوا فهمتوا هاد المنهجيه هذه اللي هي
سامبل وبسيطه بزاف، يقدر اي تلميذ يكتبها، يقدر يعني الدري اللي عنده الفرنسي مزيان، الدري اللي ما عندوش فرنسي مزيان. كنتمنى انه يعجبكم و فوالا سي صا. وغادي ندير لا فيديو جاي ان شاء الله على لي زارغيمون، وكونوا متاكدين ان هذوك لي زارغيمون غادي يعني سواء كيف ما قلت لكم، سواء فهمتي الموضوع ولا ما فهمتيش، غادي ان شاء الله تكتب موضوع مقاد مصايب يعني ومن مخك، بلا ما تطرق بزاف الحوايج اللي ما غير مزيانين. فوالا كنتمنى تعجبكم لا فيديو ديالي. ما تنساوش ديروا لي ابوني ولا سبسكرايب، ضغطوا على الجرس. بسلام عليكم.